عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواتي اخواني، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا على صحة جيده. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا واحد ال flan ديال الكاكي ديال الشوكولات، وغادي نوجدوا واحد العصير اللي هو كيجي رائع رائع رائع. فغادي نبداو على بركة الله. عندنا هنايا البنات ال flan، عفوا الكاكي. عندنا الكاكي البلدي، ها هو شو كي كيجي غزال. هذا حلو حلو بزاف، طايب وحلو. هذا باش غادي نستعملوا ال flan، يعني درت هنايا تقريبا شي 10 د الحبات اللي درت بالنسبة لنص يترو. المهم قد ما كتكثروا قد ما كينجح معكم ال flan ديال الكاكي. عندنا هنايا هاد الحبة هذه خليناها حتى طابت، وهما هادو اللي خليناهم درناهم هنايا. صافي، دابا غادي نبداو على بركة الله. دابا غادي نوجدوا ال flan ديال الكاكي والشوكولات. غادي نضيفو هنايا واحد sachet ديال ال vanille. كما كتعرفوا بان الكاكي ما عنده حتى شي مذاق، يعني ما فيش المذاق. وإلا كانوا وليداتكم ما كياكلوهش، يعني غادي تستعملوا هذه الطريقة هذه، راه غادي يوليو يبغيوه وغادي يحبوه، اكيد غادي يبغيوه وغادي يحبوه. هنا غادي ندير واحد طاسه ديال دانيت ديال الشوكولات عفوا، غادي نخويو هكا. راه كيجي غزال، ديروا لوليداتكم. وغادي نضيفو هنايا 2 معالق كبار ديال الكاكاو، وغنديرو نصف لتر من الحليب. جربوا البنات هاد الطريقة رائعة. بالنسبة اللي بغى يضيف حتى الفلو ديال الشوكولات، المهم يعني باش كيعدل المذاق ماشي مشكل، كيجي غزال. بالنسبة للسكر ما غاديش ندير السكر لحقاش هذا راه كيجي حلو بزاف. هاد الكاكي راه بلدي ماشي رومي. البلدي كيكون صغير وقصير، والرومي كيكون كبير. هذا علاش درت انا خليته حتى طاب بزاف باش ما يبقاش يعطينا ديك المرورية اللي كتجمع الفم، كتبقى تجمع الفم كيكون تماك مازال خضر. اما هذا حيت طايب فدرت بغيت ندير به ال flan. صافي، دابا غادي نميكسيو هذا ال flan ديالنا وغنعاود نرجع معكم. صافي، راه دغيا يا البنات يعني كيعقد. غادي نحيدو هذا ال mixeur. صافي، غادي ناخذ شي زليفات اولا كيسان فين غادي نستعملو هاد ال flan ديالنا. ناخذ هاد الزليفات، صافي، وغادي نعمرو بحال هكا. شوفوا راه دغيا كيعقد، كيجي غزال. جربوها البنات، ايوا وردوا عليا. دابا غادي ندوزو للطريقة الثانية. غنديروا العصير ديال الكاكي. بالنسبة للعصير بلا ما تكثروا، يعني الا ما بغيتوش ما تكثروش ماشي مشكل. صافي، غندير واحد نصف لتر من الحليب. دائما ما غنديرش السكر لحقاش راه حلو هاد الكاكي البلدي، غزال غزال. بالنسبة نتوما الا عندكم داك الكاكي الرومي راه كيجمع الفم، يعني ضروري خاصكم تضيفوا له السكر. وغنديروا هنايا واحد طاسه ديال دانون، دانون يعني ديال ال vanille. وصافي غادي نخلطو كلشي. صافي، ها هو ال flan ديالنا وجد. وبالنسبة للعصير كذلك حتى هو ها هو وجد. غادي نخويو هنايا واحد الكاس. بالنسبة للعصير البنات باش ما يجي لكمش هو جامد ما تكثروش منه. شوفوا كي كيجي غزال غزال، عرفتي واحد المذاق رائع. يعني نعطاه دانون، درت له دانون جا فيه واحد المذاق رائع ديال ال vanille. شوفوا كي كيجي غزال. انا راه شربت واحد الكويس، تعالجت بعدا، درت المعالجة عاد باش نكمل معكم الفيديو. صافي، وبالنسبة لل flan راه ما كملاش 5 دقائق. شتي ملي كتكثروا ال flan ما كملاش 5 دقائق جمد. دابا غادي. ندوقو حتى هو هذا ال flan هذا شو كيجا، شو دغيا دغيا كيجمد. صراحة حتى هذا زوين، ولكن الصراحة ماشي بحال هذا. هذا عطى واحد المذاق اللي هو رائع. انا صراحة ماشي من المحبين ديال الشوكولات، ما كنبغيش بزاف، فوليداتي غادي يبغيوه، انا ما بغيتوش بزاف. المهم دخلنا معاه الشوكولات باش يكاسي داك باش يعطي واحد المذاق اللي هو حتى هو زوين بالنسبة اللي بغاو، الناس اللي بغاو الشوكولات. واللي بغاو هذا الكاكي بدانون حتى هو كيجي، هذا جا خطير صراحة، احسن من هذا بزاف ديال المرات. المهم كان هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى انه يعجبكم وتشاركوا معايا في القناة ديالي، وشكرا لكم لريختكم، تبقاو على خير، مع السلامة.